بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. المتقون الملتزمون بأوامر الله عز وجل والمجتنبون لنواهيه، فهم يفوزون فوزا عظيما. قال تعالى: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا. الحدائق البساتين المثمرة، وأيضا في الجنة من حقول العنب الشيء الكثير. ولا بد أن نعلم أنه ليس في الجنة مما في الدنيا سوى الأسماء، بمعنى الحدائق في الجنة تختلف عن حدائق الدنيا، والعنب في الجنة يختلف عن العنب في الدنيا. قال تعالى: وكواعب أترابا، يعني لأهل الجنة فتيات، يعني شابات في مقتبل العمر، وهن متساويات في السن، وقد وصفهن الله عز وجل في كتابه العزيز بأوصاف تغري من يجعل الله عز وجل في قلبه الإيمان، ومن يتوق إلى هذا النعيم المقيم، بحيث يبذل في حياته ما يؤهله لأن يكون من أهل الجنة ويسعد وينعم بما فيها من الخير وما فيها من الحور. قال تعالى: وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. كأس يعني الإناء من الخمر، وهذا الخمر في الآخرة لا يسكر، وهو كأس مملوء. فالكؤوس التي يشربها أهل الجنة مملوءة بالخمر، لكن يختلف خمر أهل الجنة عن خمر أهل الدنيا، فبينهما فرق شاسع، حيث أن خمر الآخرة لا يسكر ولا يتغير، ورائحته طيبة، يختلف جذريا كما أشرت عن خمر الدنيا. قال تعالى: لا يسمعون فيها، يعني في الجنة، لغوا ولا كذابا. لا يسمعون باطلا من القول، ولا يكذب بعضهم بعضا كما يحصل في الدنيا. قال تعالى: جزاء من ربك عطاء حسابا، يعني ثواب. هذا ثواب أعمالهم، وأعطاهم الله عز وجل عطاء كافيا فضلا منه. هذا المقصود بحسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. الله عز وجل هو رب السماوات والأرض وما بينهما، والرب عز وجل لا يقدر على سؤاله أحد من الملائكة، يعني في الآخرة لا يملكون منه خطابا. لا أحد يقدر على سؤال الله شيئا كالشفاعة، كما يريد أن يشفع، إلا بإذنه عز وجل، كما قال تعالى: يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون. الروح يعني جبريل، وقد ذكره الله مرتين، مرة بإفراده ومرة بدخوله من ضمن الملائكة، وهذا يدل على كرامته وعلى رفعته وعلى منزلته العالية. أعني جبريل. لا يتكلمون الملائكة، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. لا يتكلم أحد إلا بإذنه بالشفاعة،
والشرط الآخر أن يرضى الله عز وجل عن المشفوع. إذن الشفاعة تحصل بشرطين: إذن الله عز وجل للشافع ورضاه عن المشفوع له. قال تعالى: إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا، يعني قال حقا وصدقا. ذلك اليوم الحق، ذلك اليوم الحق يعني الثابت وقوعه وهو يوم القيامة. فمن شاء اتخذ إلى ربه مرجعا بالإيمان، يعني الذي يمن الله عز وجل عليه هو المؤمن الذي يعمل لآخرته. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا يعني مرجعا. قال تعالى: إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يعني قريب الوقوع وهو يوم القيامة. وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله: بعثت أنا والساعة كهاتين، وأشار بإصبعيه السبابة والوسطى مما يدل على قرب يوم القيامة. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، يعني كل إنسان سيعطى الكتاب، والكتاب هذا فيه جميع ما عمل الإنسان من خير وشر. عندئذ يقول الكافر: يا ليتني كنت ترابا، يعني يود أنه مستمر في قبره لا يبعث لما يرى من الشدائد والأهوال، ولكن هذه الأمنية لا مجال لها في الآخرة. والله أسأل أن يرزقنا الاستقامة والثبات على دينه، إن ربنا جواد كريم. هذا والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.